أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك على هدى من ربهم على هدى من ربهم على هدى من ربهم على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم ختم الله على قلوبهم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة لهم غشاوة ولهم غشاوة لهم غشاوة ولهم غشاوة
Azabun. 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 Azim. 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 Wa minan nasi. ومن الناس ومن الناس ومن الناس ومن الناس ومن الناس من يقول من يقول من يقول من يقول آمنا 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 من يقول آمنا من يقول آمنا بالله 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 وباليوم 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 الآخر آخر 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 وباليوم الآخر وباليوم الآخر وما هم وما هم وما هم وما هم وما هم وما هم بمؤمنين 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 وما هم بمؤمنين وما هم بمؤمنين وما هم بمؤمنين وما هم بمؤمنين بسم الله الرحمن الرحيم أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين صدق الله العظيم.